بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الخلق المبعوث رحمة للعالمين، ثم أما بعد. تكلمنا عن حكمة الخلق الجن والإنس وهي عبادة الله تبارك وتعالى، وأن العبادة هي التوحيد. من لم يوحد الله تبارك وتعالى لم يعبد الله عز وجل. وليس المقصود بالتوحيد أن يقول بعض الناس الله الله كما يقول بعض الجهال، ولكن التوحيد نعني بذلك كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وتكلمنا في الباب الثاني في كتاب التوحيد عن فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب، وأن التوحيد سبب للأمان في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، أي الظلم والمقصود في الآية هو الشرك، أي ولم يلبسوا ولم يخلطوا إيمانهم بشرك من الشركيات، وهذا ما نتعرف عليه في أبواب الشرك إن شاء الله. وأن التوحيد سبب لدخول الجنة، وهو أيضا سبب للنجاة من النار، وأنه سبب لمغفرة الذنوب. إذا أول حق لابد أن تتعلمه هو حق الله عز وجل عليه. هذا هو أول باب لابد أن يطلبه كل إنسان وكل مسلم ومسلمة، أن يطلب معرفة حق الله عز وجل عليه حتى يقوم بهذا الحق. فإن قام بهذا الحق وعبد الله عز وجل حق عبادته، وعبد الله عز وجل كما بين ذلك النبي صلى الله عليه وسلم وكما بيناه القرآن والسنة النبوية الشريفة، فهو بذلك بفضل الله عز وجل يكون آمنا في دنياه، ويكون مكفرا هذا الأمر، يكون مكفرا لذنوبه، ويكون أيضا سببا لنجاته من النار. وقفنا عند حديث عبادة بن الصامت. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. هذا في صحيح الإمام البخاري ومسلم. وأيضا لهما أيضا من حديث عتبان: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. هذا الحديث والذي قبله يشير إلى أن الإنسان الذي يشهد بأن لا إله إلا الله، وأن محمدا عبد الله ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، ويشهد بأن الجنة حق وبأن النار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. طبيعة الحديث أو ما يدور في هذا الحديث، كل الحاضرين كل مسلم ومسلمة يشهد بهذه الأمور الخمسة، ولكن للأسف الشديد لا يعمل بمقتضى هذه الشهادة. فالذي يشهد بأن لا إله إلا الله ويشهد بأن محمدا رسول الله لابد أن يعمل بمقتضى هذه الشهادة. وليس معنى ذلك أن الإنسان الذي يقول لا إله إلا محمد رسول الله يدخل الجنة بدون عمل، فهذا تكذيب لكتاب الله عز وجل وتكذيب لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. إذا لابد أن تعرف معنى الشهادة. فالشهادة لابد لها من أمور ثلاثة: أن تعترف بلسانك، وأن تعترف بلسانك، وأن تقر بذلك بقلبك، وأن تعمل وتصدق هذه الشهادة وهذا الاعتراف بالعمل. إذا هي إقرار واعتراف باللسان واعتقاد بالقلب وتصديق بالجوارح. ولهذا قال المنافقون، مصدق هذا الكلام بقول الله عز وجل: فقال المنافقون إذا جاءك المنافقون قالوا إيه؟ نشهد إنك لرسول الله. فهم شهدوا بأن محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله.
ما الذي حدث في ختام هذه الآية؟ كذبهم الله عز وجل. فقال الله عز وجل في ذلك: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد بأن المنافقين هم الكاذبون. يعني هذا كذب وافتراء على الله عز وجل، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. فكذبهم الله عز وجل مع أنهم شهدوا بأن لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولكن هذا اعتراف باللسان فقط، ولم يقروا بذلك بقلبهم، مع أن جوارحهم كانت تعمل بعبادة الله عز وجل، لأنهم كانوا يصلون وكانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يصومون، فكانوا يقومون بعبادة الجوارح وبالعبادة المطلوبة منهم، فكانوا يقرون بذلك بلسانهم وكانوا يقومون بهذه العبادة، وذلك تصديقا لقوله تبارك وتعالى: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. هم يصلون ولكن صلاتهم لها يعني وضع خاص، بأنهم كسالى وأنهم يراؤون الناس بهذه الأعمال. فإذا بقي هذا الأمر وهو اعتقاد القلب، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. فإذا عندما تفصل بين أمر من هذه الأمور الثلاثة فقد نقضت هذه الشهادة. إذا الذي يقول لا إله إلا الله وهو يصلي يقول له كذبت بذلك، والذي يقول لا إله إلا الله وهو يصر على معصيته ويصر على كبيرته ويصر على بعده عن الله عز وجل فنقول له كذبت، لأن شهادة لا إله إلا الله تقتضي منك خلاف ذلك، فهي تقتضي العمل وتقتضي يقينا بالقلب واعترافا باللسان. فأنت ترى عندما ترى في حياتك الذي يقول لا إله إلا الله وهو يغش وهو يخادع ويكذب، فكل هذه نواقض تنقض لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله عز وجل، فهو الذي أمرك بأن تكون صادقا، وأمرك بأن تكون مصليا، وأمرك بأن تكون عابدا لله وحده لا شريك له، وأمرك بجملة من الأعمال والأفعال تقوم بها ابتغاء مرضاته عز وجل. فأنت قلت لا إله إلا الله بأن الذي يأمر هو الله، وبأنه لا يكون في هذا الكون معبود بحق إلا الله عز وجل، فأنت الذي تقر بذلك. إذا الله عز وجل أمرك بأمور فلا بد أن تأتمر بها، ونهاك عن أمور لا بد أن تنتهي عنها، فإذا خالفت ذلك كنت مكذبا لهذه الشهادة. فإذا رأيت إنسانا يقول ويشهد بأن لا إله إلا الله ويحب غير الله كحب الله، ويحب غير الله كحب الله، كحب المال وحب النساء، فتجد مثلا أصحاب الأموال يسهرون على أموالهم ويضيعون صلاة الفجر مثلا، وهذا يعني من باب المجاملة، فالبعض أيضا يضيع صلاة النهار، فماله وتجارته وسعيه في هذه الدنيا يضيع عليه صلاة، فهذا أيضا ينقض قول لا إله إلا الله. وبعض الشباب للأسف الشديد يحب معشوقته أكثر من حبه لنفسه ومن أبيه وأمه، وهذا أيضا مجاملة، بل يحب محبوبته أكثر من حبه لله عز وجل. الله عز وجل يأمره بأمور ومحبوبته تأمره بأمر من الأمور، فهو يطيع محبوبته ومعشوقته أكثر مما يطيع الله عز وجل، فهو بذلك ينقض قول لا إله إلا الله. بل يزيد الأمر بلا عندما تسمع هذا الأمر الذي يشيب منه يعني شعر الرأس، والذي تقشعر منه الأبدان عندما يسمع مثل هذا الأمر. فقد كان شابا يحب محبوبته حبا جما، فكان ينتظرها في بعض الأوقات، فلما طالت هذه المدة طار فؤاده وأصابه الهم والحزن، فلما جاءت إليه وأقبلت ودخلت عليه قام مسرعا وسجد لها. نعم سجد لها من دون الله عز وجل، ولكن سبحان الله كانت السجدة الأخيرة فما قام بها، نسأل الله عز وجل حسن الخاتمة. وهذا شاهد ودليل على أن هناك من بعض الشباب من يحبون شهواتهم أكثر من حبهم لله عز وجل،
ويتقربون لمحبوبتهم أكثر مما يتقربون لله عز وجل. وأيضا تجد في البيوت من يحب ولده ويحب زوجه أكثر من حبه لله عز وجل، فيقدم محبتهم ويقدم رضاهم على أوامر الله عز وجل. فربما أوامر الله عز وجل تقتضي منه أن يبر أمه أو يبر أباه أو أن يبر جيرانه وأقاربه، فإذا قالت له زوجه أو زوجته وكلاهما صحيح، فقالت له زوجه لا تفعل كذا ونحن نريد منك كذا، وتأمره بغير ما يأمره الله عز وجل، فربما يرضيها بذلك ويمتنع عن بر أبيه وعن بر أمه وعن بر جيرانه وأقاربه مرضاة لزوجه ومرضاة لولده، فهو بذلك أيضا يحب أهله وزوجه أكثر مما يحب الله عز وجل. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. علامة الإيمان إيه بقى؟ والذين آمنوا أشد حبا لله. هذه علامة الإيمان، يقدمون حب الله عز وجل ومرضاة الله عز وجل على ما يملكون، وعلى حبهم لأزواجهم وحبهم لأهلهم وحبهم لذويهم. حب الله عز وجل مقدم على كل شيء في حياتهم. إذا شهادة لا إله إلا الله تقتضي منك العمل، شهادة لا إله إلا الله تقتضي أن تكون محبا لله عز وجل أكثر من حبك لنفسك وأهلك وقرابتك. والله عز وجل يرزقك ويطعمك، والله عز وجل يمن عليك بنعم كثيرة، قال الله عز وجل في ذلك وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار، وفي آية أخرى إن الله لغفور رحيم. فهذا يقتضي منك أن تكون محبا لله عز وجل وأن تتقرب إليه بكل ما تملك، لأنه هو المنعم. زوجك وولدك لم ينعموا عليك ولم يتفضلوا عليك بشيء. رئيسك في العمل ورئيسك في أي مكان تكون فيه لن يتفضل عليك بأي شيء من النعم، ولكن المتفضل عليك هو الله وحده لا شريك له. فالذي يربيك والذي يرزقك والذي يطعمك ويطعم ولدك ويطعم كل الدنيا وما فيها هو الله. هذه عقيدته. فإذا جاء لك شخص من الأشخاص أو رجل من الرجال يمن عليك أو يعطيك هدية أو يعطيك أمرا تحبه في هذه الدنيا، فلا بد أن تشكره في ذلك، ولكنك تعرف أن الذي قدم لك هذه النعمة وتعتقد يقينا بأن الذي من عليك بهذه النعمة هو الله عز وجل. ولكن الله عز وجل اختار رجلا من الرجال أو شخصا من الأشخاص وجعله سببا لكي يعطيك هذا الأمر. والله عز وجل هو الذي خلق الأسباب وهو مسبب الأسباب وهو مالك الدنيا وما فيها، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون، سبحانه تبارك وتعالى. إذا هذه المعاني كلها تقربك تقربك من معنى لا إله إلا الله. إذا أنت عندما تسمع هذا الحديث تقول ما أجمله من الحديث وما أسهله. نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن عيسى عبد الله ورسوله وأن الجنة حق وأن النار حق. ما المشكلة في ذلك؟ نشهد وتعتقد أنك بذلك قد ضمنت ضمانا من الله عز وجل أن يدخلك الجنة، ولكنك لا تفهم بعد ما هي معنى الشهادة. إذا الشهادة لا بد لها من ثلاثة أمور كما عرفناها الآن. إذا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وهذه الشهادة أيضا تقتضي منك أمورا. تقتضي منك أن تكون متبعا لهديه صلى الله عليه وسلم، وتقتضي منك إذا شرعت في أي عمل من الأعمال بأن تكون مقتديا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. وتقتضي منك أيضا أي تتطلب منك أيضا أنك عندما تتعبد لله عز وجل فلا تتعبد لله عز وجل إلا بعبادة قد سنها وبينها لك النبي صلى الله عليه وسلم، وأن تكون أيضا محبا لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من حبك لنفسك وولدك وكل الدنيا وما فيها.
وأن تقدم حب النبي صلى الله عليه وسلم على حب أي شيء تحبه في هذه الدنيا. وهذا أيضا يقتضي منك اتباعه والالتزام بسنته صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل في ذلك: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فهذه علامة المحبة. إذا المحبة ليست محبة قلبية. إذا قلت لي إني أحب فلانا فحبك له يعني القيام بالأعمال التي يحبها. وإذا قال رئيسك في العمل: إني أحب فلانا من الذين يملكونه في الأعمال، إني أحب فلانا، فإنه يحبه لأن يقوم به من الأعمال المسندة إليه على أتم وجه. فالحب مرتبط بعمل، ولكن ما الذي يفيد أني أحب فلانا وأنا أعصيه؟ فهذا لا تقبله على نفسك أو حتى في الأمور الدنيوية لا تقبل مثل هذا الأمر. إذا أنت تحب الله عز وجل فلا بد أن تتقرب بالله عز وجل بما أمرك به. وأنت تحب النبي صلى الله عليه وسلم فلا بد أن تتقرب بالله عز وجل بما سنه لك محمد صلى الله عليه وسلم من عبادة وأوامر. فهذه كلها من علامات المحبة. فشهادة لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله كل هذا يقتضي منك العمل. وأن محمدا عبده أي مملوكه وعابده، فهو عبد لله عز وجل ليس شريكا مع الله، ليس شريكا مع الله. ورسوله مرسل بشريعته. وكلنا عبد الله، أو قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: عبده ورسوله، لأن هناك بعض الناس الذين يغالون في شخصه صلى الله عليه وسلم. فلقد رأيت حتى رجلا من الرجال يتعبد لله عز وجل بعبادة قليلة، فلا يأتي إلى جماعات ويجلس مع نفسه يتعبد بالأذكار، ولا أعرف ما هي هذه الأذكار التي يتعبد بها لله عز وجل، ولكن لا يحب الجماعات ولا يحب أن يحضر المساجد. فكان في ضمن الكلام الذي كنت أتكلم معه أتكلم عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالصلاة ويأمرنا بالجماعة وغير ذلك. فبين لي أنه يحب النبي صلى الله عليه وسلم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لو قام من قبره لسجد له كما يسجد لله. هكذا كان اعتقاده في محمد صلى الله عليه وسلم. فهذا مغالي في شرع الله عز وجل. محمد صلى الله عليه وسلم هو عبد الله ورسوله، وليس شريكا وليس إلها مع الله عز وجل. إذا أنت تقر بهذا الأمر: محمد صلى الله عليه وسلم هو عبد لله عز وجل ورسوله، أتى بشريعته وأتى بهذا الشرع الحنيف لكي يوصله إلى الناس ويخرج الناس من الظلمات إلى النور. ونحن نحبه لمحبة الله عز وجل، ونحن نحبه لقيامه بهذه الرسالة، ونحن نحبه أيضا لأن الله عز وجل أمر بحبه، ونحن نحبه صلى الله عليه وسلم لأن هذا من تمام إيماننا لله عز وجل. ولكن لا يقتضي هذا الحب أن نسجد له، فسجودنا لا يكون إلا لله عز وجل وحده لا شريك له. وأن عيسى عبد الله ورسوله، عبد الله ورسوله. انتبه، عبد الله هذا فيه رد على النصارى، ورسوله هذا أيضا فيه رد على اليهود. فالنصارى تعرفون أنهم قالوا عيسى ابن مريم عليه السلام هو ابن الله، وقالوا ثالث ثلاثة، وهم كذابون أفاكون بذلك، وهم كافرون بهذا الأمر. وأنت لابد أن تعرف أن الرجل الذي يشهد بأن عيسى هو ابن الله وبأنه ثالث ثلاثة بأنه كافر كفره القرآن وكفرته السنة النبوية.
فليس هو مسيحي وليس هو يهودي ونصراني، هذه مسميات، ولكن أنت في عقيدتك تعترف اعترافا كاملا بأنه كافر. ومعنى كافر أنه لا يدخل الجنة أبدا، لا يدخل الجنة أبدا. ولكن لا نحكم على رجل بعينه بأنه كافر، يعني أنت لا تحكم على هذا الرجل بأنه كافر إلا إذا علمت بأنه يكون مثل هذا الأمر. وأنت أيضا لا تشهد على رجل مات منهم بأنه كافر، مات كافرا، لأنك لا تعرف ما الذي مات عليه. أما إذا علمت أن رجلا مات على هذا وشهدت هذا فلابد أن تشهد بأنه أيضا مات كافرا، فلا يدخل الجنة. من كثرة احتكاكنا باليهود وبالنصارى، وخاصة النصارى فيما نعرفه في بلدنا، حصل نوع من المودة والمحبة. والله عز وجل حتى تعلموا يعني ضابط هذا الأمر هو أن الله عز وجل لم ينهانا عن المودة ولم ينهانا عن الإحسان إلى هؤلاء. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليه إن الله يحب المقسطين. الله عز وجل لم ينهانا عن هذا. فهؤلاء إذا كانوا في هذا البلد آمنون وقاموا بعقد من العقود بأنهم في هذا البلد تحترموا أموالهم وتحترموا ديارهم، فهم في ذلك نبرهم، وهم في ذلك أيضا نقصد إليهم أي نحسن إليهم، ولكن لا نحسن إليهم لأنك تحبهم، هناك فرق، ولكن لا تبرهم، وذلك دليل على أنك يعني تشهد لهم بالمحبة، ولكن تفعل ذلك قربة لله عز وجل حتى يكون سببا في دخولهم للإسلام. فمحبتهم هذا دليل على نقد لا إله إلا الله. كيف تحب رجلا يقول محمد ليس بنبي؟ كيف تحب رجلا لا يعترف بمحمد أصلا صلى الله عليه وسلم؟ فكيف تحبه؟ لو أن رجلا سب أباك وسب أمك هل تحبه؟ هل تحب هذا الرجل؟ طبعا لا. فكيف بالذي يسب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم؟ هل تحبه؟ لا أحبه، ولكنني مؤتمر بأوامر ألتزم بها. إذا كانت هناك عقود بيني وبين جاري النصراني فأقوم بجانب البر والقسط الذي أمر القرآن به، وليس ذلك دليلا على محبتي له، ولكن أقوم بأوامر القرآن حتى يكون سببا في دخولهم للإسلام. فهناك فارق وهناك ضابط، فلا بد أن تضبط هذا الأمر بكتاب الله عز وجل. فمحبتي لهم محبة ليست يعني محبة قلبية، ولكنها كما أمر الله عز وجل بر وإحسان وقسط وعدل حتى يكون سببا في دخولهم. أما إذا تبجحوا وأما إذا أعلنوا الحرب على الإسلام وأعلنوا بأنهم يحاربوا الله ورسوله فهنا يرفع الأمر للحاكم، ورفع الأمر للحاكم يقتضي منهم بعد ذلك أن يطردهم لأنهم يحاربون الله ورسوله. هذا هو الذي يترتب على المشاكل التي تسمعها الآن ليل نهار. رجل صدر منه محاربة لكتاب الله وصدر منه محاربة لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، فهذا لا يجوز أن يجلس مع المسلمين، لا يجوز بأي حال من الأحوال أن يبقى في ديار المسلمين، لأن بقاءه فتنة لمن؟ لي ولك. كيف تجد رجلا يسب الله ورسوله وتجده جارك بعد ذلك ويعلن ويحارب ذلك؟ فكيف يعني تأمن لئلا تحدث فتنة؟ فهذه أمور يترتب عليها طرد أمثال هؤلاء. أما إذا كانوا آمنون ولا يعتدون ويحترمون دين الله عز وجل ويحترمون المسلمين فهذا لهم بعد ذلك البر ولهم القسط ولهم الإحسان. وأن عيسى عبد الله ورسوله، هو عبد لله وليس ابن الله وليس ثالث ثلاثة، فالقرآن كذبهم في ذلك وكفرهم بذلك. من أعظم الأمور التي ترد بها على النصارى، ولا يلزمك يعني أو لا يلزمك بعد ذلك أن تقرأ كثيرا من الكتب، بل القرآن حجة وحده.
عندما تقرأ كتاب الله عز وجل آيات بينات سبحان الله تجد فيها حجة وتجد فيها بيانا. لما قالوا عيسى بن مريم ابن الله كفره الله، وقال الله عز وجل لقد كفر الذين قالوا، سبحان الله، شوف بقى، لقد كفر الذين قالوا، ما الذي قالوا به؟ إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. طيب بعد ذلك وقال المسيح، شوف المسيح نفسه يقول يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من نصير. بعد ذلك يكفرهم منه. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. بعد ذلك الذي أعتقده وتعتقده أنت ويعتقده كل مسلم ومسلمة ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة، دليل على ذلك كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. شوف الآيات، آيات سبحان الله عندما تقرأها تزلزل قلب كل مسلم لا يؤمن بالله عز وجل وتثبتك على الإيمان. كفرهم الله عز وجل. ثم سبحان الله، الله عز وجل لو أراد أن يتخذ ولدا ما الذي يمنعه يعني أن يخفي هذا الأمر على الأنبياء والرسل والذي يخفيه على عباد الله؟ لو أراد الله عز وجل كما قال القرآن لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء وأعلم ذلك قال اتخذت فلانا كذا وهو ابن. حاشا لله سبحانه. ينزل بعده في ختام هذه الآية ينزل الله عز وجل نفسه. شوف لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. أي حاشا لله عز وجل أن يتخذ ولدا، لأن حاجة الإنسان منا إلى الولد حاجة فقر وحاجة سؤال. أنت عندما تريد الولد فأنت فقير، وأنت عندما تحتاج للولد فأنت أيضا صاحب سؤال، تسأل الله عز وجل أن يمن عليك بالولد. إذا حاجتك هي دليل على فقر، وحاشا لله عز وجل أن يكون محتاجا إلى ولد، وحاشا لله عز وجل أن يكون فقيرا إلى غيره بأن يأتي بولد. إذا قال الله عز وجل لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه حاشا لله، هو الله الواحد القهار. إذا حاجتك وسؤالك للولد دليل على فقرك. أما الله عز وجل فهو الغني. قال الله عز وجل في كتابه فقال يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. الغني أي الذي لا حاجة له، لا حاجة له أي لا حاجة، أي ليس له احتياج إلى أحد من خلقه، من أجل ذلك كان هو الله سبحانه تبارك وتعالى. إذا أنت تحتاج إلى غيرك أنت فقير. عندما تكون غنيا فأنت في هذه الحالة لا تحتاج إلى أحد من الناس. هل أنت في حياتك لا تحتاج إلى أحد من الناس؟ ربما تكون كذلك، ربما، وهذا محال أيضا، لأنك حتى إذا استغنيت بمالك فربما تحتاج إلى طبيب. سبحان الله. إذا أنت في حياتك محتاج، حتى ولو قلنا أنك لا تحتاج إلى أحد من الخالق، فهل تعتقد في داخلك لأنك غير محتاج إلى الله؟ سبحان الله. فإذا أنت في كل الأحوال محتاج. أما الإنسان الذي لا يحتاج إلى غيره فهذا غير محتمل وغير موجود. فإذا يبقى الله عز وجل هو الغني، إذا هو تبارك وتعالى لا يحتاج إلى أي أحد. كفرهم الله عز وجل وكذبهم الله عز وجل لما قالوا عيسى ابن الله، لما قالوا ثالث ثلاثة. واحفظ هذه الآيات البينات
كلمات من سورة المائدة تزيدك حجة وبيانا. إذا قابلت أي إنسان فلا تدخل معه في جدال، اقرأ عليه هذه الآية: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. كيف يعقل الإنسان، أي كيف تتخيل أن هناك إله يأكل ويشرب؟ معنى أنه يأكل ويشرب أنه يحتاج إلى غذاء، يحتاج إلى طاقة، يريد أن يحصل أمرا من الأمور، فحاجته دليل على فقره، فكيف تقولون أنه هو ابن الله وأنه هو الله؟ فكل هذه الآيات تزيدك حجة وبيانا وثباتا، وتصرف غيرك وتصرفه عن كذبه وتصرفه عما يدعيه من نسبة الله عز وجل أو نسبة الولد له. فهذه آيات بينات، اقرأها جيدا واحفظها جيدا من سورة الواعر. وأن محمدا قبل ذلك بعد وأن عيسى عبد الله ورسوله. ورسوله هذه فيها رد على مين؟ على اليهود، لأن اليهود لم يعترفوا بعيسى أصلا. يعني سبحان الله، احنا بين إفراط وتفريط. النصارى غالوا في عيسى، أما اليهود فرطوا في عيسى عليه السلام، فقالوا بأنه ولد سيد والعياذ بالله، ونسبوا إليه الإفك والزور والبهتان، وأنهم قاموا بقتله، بل سعوا بقتله، وهم عندهم في شرعهم بأنه مقتول. يعني عيسى بن مريم عندهم بأنه قتلوه، ولكن الله عز وجل نفى ذلك لما قالوا ذلك. فلما قالوا في ذلك وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه، نفى الله عز وجل هذا الأمر وما صلبوه، ولكن الذي حدث بقى لكن شبه له. ألقى الله عز وجل شبه عيسى عليه السلام على أحد من حواريين فقتلوا هذا الرجل. فإذا أنت الآن بين ضلال اليهود وإفك النصارى وكذبهم على الله عز وجل، فأنت وسط بين الطرفين، تشهد بأن عيسى عبد الله ورسوله، تقول ما قاله القرآن: ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. صديقة هنا تنفي نبوة مريم عليه السلام، أن بعض الناس قد قالوا بنبوة مريم عليها السلام، والنبوة لا تكون إلا في الرجال. وأمه صديقة كان يأكلان الطعام. وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. وكلمته أي أن عيسى عليه السلام خلق بكلمة من الله عز وجل، وليس هو الكلمة، لأنه من ضلالهم قالوا هو كلمة الله. كلمة الله يعني هو جزء من الله، ولكن كلمة الله هنا المقصود بها أنه قام بكلمة كن، أو خلق بكلمة كن. تمام؟ وضحت؟ وكلمته أي أن الله عز وجل خلقه بكلمة وهي قوله كن. ألقاها إلى مريم أي أرسل بها جبريل فنفخ فيها من روحه المخلوقة بإذن الله عز وجل. وروح منه أي أن عيسى عليه السلام روح من الأرواح التي خلقها الله تعالى. فقالوا أيضا في إفكهم وروح منه أي أنه جزء من الله، فجعلوا من هنا للطبعية أي أن عيسى بن مريم هو روح من الله أي جزء من الله، وكذبوا في ذلك. الله عز وجل مثلا يقول في قوله تبارك وتعالى: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. فهل يعقل الإنسان أن يقول مثلا وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه أي أن السماوات والأرض هي جزء من الله؟ ليس معنى ذلك، ولكن الله عز وجل سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض، الجميع هي من خلق الله عز وجل وليس جزء من الله، فمن هنا للابتداء. إذا وروح من هنا للابتداء، وليس معنى ذلك أنه جزء من الله. ويشهد بأن الجنة حق والنار حق
أي شهد بأن الجنة والنار اللتين أخبر الله عز وجل عنهما في كتابه هما ثابتتان لا شك فيهما. ما الذي يترتب على ذلك؟ بعد هذا التوحيد الخالص لله عز وجل أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. وانتبه هنا لهذه الجملة، على ما كان من العمل. بعض الناس يظن أنه يعني من شهد بهذه الأمور فسوف يدخل الله عز وجل حتى ولو عمل يعني كل الكبائر وكل الشركيات. فهذا المعنى يعني بهذا الفهم خاطئ وغير مقصود من هذا الحديث. فعلى ما كان أدخله الله الجنة على ما كان من العمل، فالإدخال هنا إدخال كامل وإدخال ناقص. الإدخال الكامل هو الذي لم يسبق بعذاب لمن أتم العمل، أي من شهد هذه الشهادات ثم عمل العمل الذي يقتضيه هذه الشهادات فأدخله الله عز وجل الجنة، فهذا اسمه إدخال كامل. أما الإدخال الناقص هو الذي يشهد بهذه الأمور ولكنه يفعل الكبائر ويصر على الذنوب، فعندما يموت فإنه يعني يكون معرضا يعني لحساب الله عز وجل. فالله عز وجل يحاسبه على أعماله ويطهره من هذه الأعمال وذلك بدخوله في النار. وإن شاء الله عز وجل عفى الله عنه، فهذه رحمته تبارك وتعالى وهذا فضله وإحسانه. ولكن هذا الرجل الذي لم يتم العمل لا يفهم من ذلك أو من هذا الحديث أنه سوف يدخل الجنة وأنه يتساوى بغيره ممن أتموا العمل، ولكن دخوله دخول ناقص مسبوق بعذاب لمن نقص العمل. لأن أنت هتسمع كلام كتير جدا من بعض الشباب أو بعض الرجال، يا عم احنا نقول لا إله إلا الله موحدين، احنا هنخش الجنة راكبين حصان على البلاوي اللي احنا بنشوفها. اسمع الكلام ده، هو اللي بيصور يا عم احنا ربنا هيدخلنا الجنة بغير حساب. ليه يا عم؟ يقول لك عصر كفاية ان احنا الزمن اللي احنا عايشين فيه، مش عارف ايه الزمن اللي احنا ده، ربط حجر على بطنه كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يطلق حجرا وحجرين صلى الله عليه وسلم، ولا نام على الارض كما كان النبي صلى الله عليه وسلم ينام، ولا صرع من الجوع كمثل ابي هريره كما كان يصرع من الجوع. والصحابه رضي الله عنهم يمرون على ابي هريره ويضعون اقدامهم على عنقه وهو يرتجف من كثره الجوع ويظنون ان به صرع، فيقول ابو هريره وما بي الا الجوع. حتى مش قالوا ده يا جماعه مش مصروع، ده انا جعان. فسبحان الله، وياتي هؤلاء احنا ربنا يدخلنا الجنه. انت حضرتك لو بتمر في الشارع كده تلاقي كيس الزباله ما شاء الله ما لذ وطاب عيش، تلاقي فيه بقايا رز، بقايا مش عارف ايه، الخيرات الكثيره التي لا يحافظ عليها المسلم. سبحان الله. النبي صلى الله عليه وسلم، انا لا اريد ان تستطرد في الموضوع، ولكن للاسف الشديد هذه معاني لابد ان تصل الى اذهان السامعين والسامعات. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعظم النعمه، وهذه سوف نفرض لها حلقات حتى تعرفوا نعم الله عز وجل عليكم. الله عز وجل علم نبيه صلى الله عليه وسلم كيف يحافظ على النعمه، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعظم النعمه ولو دقت يعني صغرت. يعني حضرتك حبيت الرز اللي انت شايفها، حبيت رز ايه؟ انت تسيب نص الطبق وترميه. لقمه العيش، يا عم لقمه العيش ايه؟ انت الرغيف لو مش لما مطلوب منه اضمن انت ما تاكلوش، عاوز الرغيف يكون كامل قدامك والباقي يترمي. هذا واقع. ولو عامل بذلك فهناك بعض البيوت عندهم هذه المشاكل. وحدث ولا حرج، وانا هذا يعني اقوله على مرأى من العين، انا شاهدت بذلك بعين. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعظم النعمه ولو دقت ولو صغرت. حبيت الرز حتى ديت النبي صلى الله عليه وسلم يعظمها، لان الذي خلقه الله. شوف كم من فلاح قد بذر هذه البذره، وكم من عامل قد سعى حتى يحصد لك هذا الزرع، وكم من عامل قد سعى
وحمل هذا يعني الزرع وهذا الحصاد حتى أتى به إلى المصانع. كم من عامل أيضا أخذ هذه الحبوب وهذه المواد الطيبة ثم بعد ذلك نقلها إلى مصانع أخرى وإلى خبيث وإلى مطاحن بلغت. حضرتك بتبص الموضوع يعني منظومة كبيرة جدا. ثم بعد ذلك جاءت إليك على طبق من فضة. ثم بعد ذلك هل يجوز لك بعد ذلك أن تحتقر هذه النعمة وتهملها وترميها؟ يعني هذا كفر هذه النعمة، وليس كفر بالله، كفر بهذه النعمة، أي عدم شكر لهذه النعمة. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يعظم النعمة ولو ضرا. اللقمة يا إخواننا اللي حضرتك تقولها دي كانت عندما تقع من النبي صلى الله عليه وسلم يأخذها وينقض عنها الأذى، فيقول لا تتركها للشيطان ويأكلها النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ التمر وهي السوس ثم ينقض سوسا عليه ينفخه وينفضه كده ويهيئه للطعام ثم يأكله النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا من تعظيمه لنعم الله عز وجل. والنبي صلى الله عليه وسلم يعني لو قال يا رب ارزقني طعاما لن يرزقه أحد المقابل رزق الله عز وجل، ولكن الله عز وجل من هذه صلى الله عليه وسلم يعلمنا كيف يكون إقبالنا على نعم الله وكيف يكون حفظنا لنعم الله عز وجل. يعني هذا أقوله مما أتوقع به مما أراه من عدم حفاظنا للنعم، وهذا استطراد عن موضوعنا يعني سامحونا، ولكن الشيء يعني يذكر لتوجعي له واهتمامي به وكثرة ما أراه صراحة، كثرة ما أراه من إهمال لهذه النعمة، ثم يشتكون بعد ذلك الفقر وضيق اليد. النبي صلى الله عليه وسلم يخبر بأن الرجل الذي يشهد بهذه الشهادات يضمن الله عز وجل له الجنة على ما كان من العمل. ولكن على ما كان من العمل يعني إيه؟ ليس معنى ذلك أنه كان يشرك وكان يفعل المعاصي وصلاة. على ما كان من العمل أن الله عز وجل يضمن له الجنة، ولكن على حسب عمله في هذه الدنيا. كل له درجته وكل له مكانته في هذه الدنيا، كما أيضا تكون مكانته ودفعته أيضا في الدار الآخرة. ولهما من البخاري ومسلم من حديث عتبة إن الله عز وجل حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله، يبتغي بذلك وجه الله. يعني إخواننا اللي يقول لا إله إلا الله يريد بذلك وجه الله ومرضاة الله عز وجل أدخله الله الجنة. واحد يقول طيب عم لا إله إلا الله، الموضوع بسيط، لا إله إلا الله، ثم يجلس عن العمل ولا يصلي ويحلف ويشهد عنه لا إله إلا الله رحمه الله وخلاص الموضوع انتهى. طيب سأضرب لك مثلا من نفسك. أرأيت لو أن إنسانا يقول أريد يعني مثلا أن يكون لي مثل مال فلان، أو أن يكون لي مصنعا قيمته بملايين الجنيهات، يبتغي بذلك، خلي بالك، يبتغي بذلك الغنى. نحن هنضرب مثل عشان نقرب المثال لحضراتكم. هو أريد مصنع من المصانع أو متجر من المتاجر، يريد بذلك الغنى، ثم بعد ذلك نام وكسل ولم يطلب هذا الذي ابتغاه، وهو بعد ذلك تراه في كل يوم يقول هذه الأمنية، أريد أن أكون مصنعا أو أريد أن يكون لي كذا وكذا، يبتغي بذلك الغنى. لو رأيته يعني دائما يردد هذا الكلام وهو نائم وهو كسول ولا يسعى ولا يتحرك ولا يعمل دراسة جدوى، أنت سوف تتهمه بالسفه، أي قلة العمل. رجل سفيه يقول نعم عاوز كذا وعمل نايم. إذا الموضوع مش منضبط. فأيضا عندما تقول لا إله إلا الله أبتغي بذلك وجه الله، ثم جلست عن العمل وتركت صلاتك وزكاتك وقرآنك وطاعتك، يا عم ما تصليش ليه؟ يقول لك يا عم لا إله إلا الله أبتغي بها وجه الله. فنفس الموضوع، كما اتهمت الأول بالسفه لا اتهموا بقى بالعبط، مش السفه بس، مش كده يعني أوسع شوية. فهذا أحمق وهذا لا يفهم. يا عم صلي يقول لك ربك رب قلوب ولا إله إلا الله، والدين في القلب وربنا مطلع على في القلوب.
بنتك الحج يا عم، الدين ده في القلب، سيبها ما تتحج براحتها. ايه الموضوع يا عم؟ ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ دين هو اساسه لا اله الا الله تريد بها وجه الله. معنى ذلك اي ان ذلك يقتضي منك العمل حتى تريد وجه الله ومرضاه الله. هل يرضى الله عز وجل وانت غير مصلي؟ هل يرضى عنك حتى ولو قلت لا اله الا الله في اليوم اكثر من مليون مرة؟ هل يرضى عنك الله وانت لا تصلي؟ هل يرضى عنك الله وأنت مضيع لزكاته؟ هل يرضى عنك الله وأنت مصر على المعصية حتى ولو كنت في كل نفس تقول لا إله إلا الله؟ فأنت بذلك تكذب على الله. ولكن أبتغي بها وجه الله، إذن إيه؟ أي أعمل بما يقتضيه الله عز وجل حتى أصل إلى رضاه. ليس معنى ذلك أن تقول لا إله إلا الله تجلس عن العمل ولا تعمل. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال موسى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال قل يا موسى لا إله إلا الله. قال يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأراضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. قال موسى مرة أخرى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. أذكرك أي أثني عليك به وأحمدك به، وأدعوك به أي أتوسل بك أي أتوسل به إليك. هذا هو طلب موسى عليه السلام. قال قل يا موسى لا إله إلا الله. قال يا ربي كل عبادك يقولون هذا. وليس معنى قول موسى عليه السلام هذا الأمر هو تقليل من شأن هذه الكلمة، ولكنه أراد أي من علو همته عليه السلام أن يختص بخصيصة ليست لغيره، يريد شيئا به خاص به. فقال له الله عز وجل في هذا الحديث معلما إياه معلما غيره من الأنبياء والمرسلين ومن كل الناس أن السماوات السبع وما فيها غير الله عز وجل أي معامرهن غيري، والأراضين السبع لو كانوا في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت أي رجحت بهن لا إله إلا الله. في هذا الحديث بيان فضل كلمة التوحيد وهي لا إله إلا الله، وأنه لا شيء يعادلها في الفضيلة إطلاقا. ومن قال بهذه الكلمة وهو صادق وهو أيضا على يقين بهذه الكلمة حصل له الفوز والسعادة في الدارين، وهذا من فضل التوحيد الذي نتكلم عنه. وأيضا فضل موسى عليه السلام وحرصه على التقرب إلى الله، فهو يذكر الله عز وجل كما يذكره غيره، ولكن طلب هذا الشيء الخاص حتى يكون أكثر عبادة لله عز وجل. وأيضا أن العبادة لا تكون إلا بما شرعه الله، وليس للإنسان أن يبتدع فيها من عند نفسه، لأن موسى عليه السلام إذا طلب من ربه أن يعلمه ما يذكره به. فحضرتك لو عاوز تقرب الله عز وجل تنظر بأي شيء تقرب النبي صلى الله عليه وسلم إلى ربه، ثم تكون متبعا لهديه صلى الله عليه وسلم. هتيجي بقى تتقرب لربنا بأي شيء النبي صلى الله عليه وسلم ما عملوش، يبقى أنت كده بقى مبتدع. والحاجات دي لها أبواب كثيرة وسوف يأتي الكلام عنها في هذا الكتاب القيم إن شاء الله. الشركيات والتقربات اللي أنت تتقرب بها إلى الله عز وجل وتظن أنها يعني تقربك إلى الله وهي تبعدك عن الله عز وجل. وأيضا يؤخذ من هذا الحديث إثبات ميزان الأعمال وأنه حق. إذن الإيمان بالميزان
أن تؤمن بأن الميزان حق وتؤمن به لأن هذا عقيدة، وأن له كفتان. قوله تبارك وتعالى يعني نضع الموازين القسط يوم القيامة، هذا أيضا يدل على إيمانك بالميزان. ويدل أيضا في هذا الحديث أن الأنبياء يحتاجون إلى التنبيه على فضل لا إله إلا الله، وهذا ما حدث في هذا الحديث. وأن الأراضين 7 كالسماوات. نقف عند هذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله.